قوم يسعد ديني قوم. لو رفيقك لقى sniper بال drop وانت بتحب تلعب sniper، كيف فيك تاخذها منه؟ تطلبها بكل ادب وبيعطيك اياها؟ اكيد لا، لانه اذا طلبتها منه ما عطاك اياها رح تزعل، وانا ما بدي اياك تزعل. لا تستعجل على رزقك، ال sniper رح تاخذها يعني رح تاخذها، بس لازم تستنى الفرصة المناسبة. شريك كفرني، بدي فوت على التواليت. وهون اجت الفرصة المناسبة، بس لازم ما خليه يحس بشيء واتصرف طبيعي. شريك بحياة امك مو وقتك هلا، باقي 20 واحد بال game. شريك ما عاد فيني، ما عاد فيني، والله ما عاد فيني، بدي فوت على الحمام. طب يلا استعجل، بحياة امك استعجل. يلا. يعني ليش تطلب ال sniper منه وانت فيك تحرقه وتاخذها؟ يعني اذا طلبت ال sniper منه ما اعطاني اياها رح احس بالاهانه، وانا بصراحه ما بحب احس بالاهانه ابدا. بس الشيء اللي نسيته انه بس اقتل رفيقي الصندوق بيقفل وما فيني لوته انا. يعني خلص راينر، انا اسف، اللي صار صار وما فيني رجعك للحياة مرة ثانية. اهم شيء هلا انه ضل مستمر بالخطأ تبعي وما خليه يعرف انه انا اللي قتلته. شو صار؟ ايه شريك، بش علينا squad قتلوك، ما قدرت كفرك والله. يا زلمة هيك اللي بيأمن فيك يا زلمة. ليكو عندي عندي. بش علينا squad وقتلوني. ومن نبرة صوته للمغضوب راينر عرفت اني انكشفت، بس قلت شو راح يعمل؟ يعني ما راح يطلع بايده يعمل شيء، يروح يخريها، بس طلع اندل مني وصار يثبتني وانا عم بتفايت. حرام. لك راينر، الله يلعن راينر برجلي. لك راينر خرايا عليك وعلى اللي بده يلعب معك مرة ثانية. ايه.